كيف غادي تشوفوا الطريقة باش تعملوا استمارة؟ غادي تكتب الاسم ديالك، الاسم الشخصي، الاسم العائلي، ادغيس كوريال، غنكتب هنا ديال القناة. طريقة سهلة جدا ويجب العمل بها في أسرع ما يمكن، أن هاد الاستمارة ديال طلب عمل بأكبر مدينة في كيبيك، يحتاج اليد عاملة أجنبية في أسرع ما يمكن، الناس اللي فيهم كفاءات وشروط. مود باس، كتعملو أي مود باس اختاروه. أهو كيف كتشوفو طريقة سهلة ماشي صعيبة باش كتدخل المعلومات ديالك. كتعمل بحال هكا I'm not robot كونفيرمي. المود باس درت خطأ. المود باس كنظن ماشي هو هداك، مقبلوش ليا. غادي نعمل مود باس عادي، خذوا الوقت لأن هذا مهم، وغادي تشوفوا أن طريقة باش تسجيل وباش يولي يعرفوك المشغلون في هذه المدينة هذه سهلة جدا. فوالا كيف كتشوفوا أنا درت البروفيل ديالي هنا. غادي يطلب ليا فوتر تيتر فوق كومبيتونس، غادي تشوفوا معايا الإجراءات كلها باش تعملوا هاد الطريقة هذه ديال التسجيل في أكبر مدينة اللي طالبة عمال وحرفيين وناس عندهم كفاءات عليا ومتوسطة. تابعوا معايا باش نشوفوا الطريقة ونشرح لكم شنو هي هذه المدينة. الله يخليكم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. كيف شفتوا في المقدمة الاستمارة أسهل ما يكون، خصكم ما تسرعوش تعملوها. كنت تكلمت عليها في حلقة. دابا حاليا تفتحات هاد المناصب كيطلبوا يد عاملة لأن عملوا إشهار توسط ب كيفاش نقولوا بون اي بيبليسيتي كوم كوا راه كيقلبوا هاد الشركات اللي بغا يديروا لا غولونس ايكونوميك، كيف كنقولوا يقولوا ليها إعادة ولا نهضة اقتصادية ولا بون سي سا اون غولونس ايكونوميك في أكبر مدينة وأجمل مدينة من أجمل مدن بكندا، ألا وهي مدينة مونريال. تكلمت عليها في حلقة في كنظن شهرين هذه، قلت لكم خصكم تسجلوا لأن كتقلب على دي طالون مونديو، كتقلب على ناس في جميع المهن. وي جميع المهن. شفتوا طريقة أسهل ما يكون وريتها لكم باش تسجلوا وتقدموا في هاد المقاطعة. ندخلوا للموضوع. شنو هي هاد المقاطعة؟ هاد المدينة هي طالون مونريال. هي سهلة، غنخلي لكم دائما الرابط. سيرفيس aux entreprises du Grand Montréal. ها هي كيقولوا لهم لا بغيتو عندكم plein de croissance, vous avez besoin de pourvoir à des postes bénéficier de nos services de recrutement de talents internationaux. كنأكد عليها باش ما يقولش شي واحد راه كتهم لي كيبيكوا ولا لي كنديين. وي سي نورمال، كتبقى دائما الأسبقية موالي البلاد. في اي بلد في البلد اللي كتسمعني منه راه يعطوا الاسبقيه ليك انت، ما يعطوش واحد جاي من ماليزيا ولا افريقيا. ولكن بصفه ان كندا بلد مهاجرون محتاجه اليد العامله الاجنبيه لانها كترتكز على هذا الجانب هذا. طالون انترناسيونال يعني كيخاطبوا الناس خارج كندا، خارج كيبيك. هاي كيتكلموا مع الشركات. نتوما ما كيهمكمش هادشي، نخلي لكم تقراو باش تعرفوا مع من كتعاملوا. سي كوا هاهو كاين البروفيل ديالو، كاين فيفر بغيتي تعيش ترافايي، كتهمكم سانستالي امبلوا ايفينمون. راه كاينين دي زيفينمون غادي يجيو كنتوصل بهم. لي صالون دو ريكروتمون هاهم غادي يجيو باش كيستقطبوا يد عامله. غنعطيكم ان شاء الله التواريخ، راهم كاينين شي وحدين. دونك كونتينيو اونسينمون راهم 15 او 31 كتشوفوهم كلهم هادو جايين فرانس بليزيور بيي. اونسينمون بالنسبه للاساسيد، اونسينمون سوبيريور، الاساسيد جامعيين، اساسيد مبرزين جو كروا سي سا، كلهم كتهمكم. كيبيك زيتازوني تكلمت عليها،
Les États-Unis, Québec, France, Belgique, كاينة journée de Québec monde, journée de Québec France, كلهم هادو جايين في الطريق. Les infirmières, les préposés préposés bénéficiaires, les médecins كلهم راهم جايين. هادشي كله غنخلي لكم تشوفوه ما فيها باس تعرفوا كيفاش تعملوا. اللي كيهمني البروفيل، راك شفتوا انا في المقدمه كيفاش عملت ليها، غادي نرجعوا هنا لي سيكتور باش الناس تعرف تشوف واش كاين، اش كتقلب هاد مونريال. كلشي بمعنى الكلمه دائما تكون فيك الشروط: enseignement, environnement, finance, administration, consultation, comptabilité, ingénierie, intelligence artificielle, jeux vidéo, manufacturier et usinage, mine, صحاب لي mine, mode, multisecteur. هادشي راه كتهم هي restauration, hôtellerie, santé, sciences de la vie, biotechnologie, sécurité et défense. هادشي كله transport logistique autre يعني كيخليهم مفتوحه بالنسبه للمهن الاخرين. ها هم كلهم. منيت قبل ما تجيو لهادشي سيبوزون لا سونتي تابليكي عليها، بغيتي تابليكي تعرف شكون شنو هي الميتي، تكتب انفيرميير ولا بو نابورت، ما نكتبوش في هادشي، غنخليكم نتوما تعملوا هادشي، تكتبوا انفيرميير ودير تروفي لومبلوا. ها هي 265 اوفر دومبلوا في لا سونتي. با اوكي باش نتفاهموا الله يخليكم. ما غاديش نكثر عليكم غتختاروا، ولكن قبل ما تجي لهاد الشيء وتدخل لهاد المرحله هادي، شفتوا المرحله الاولى غنخليها لكم ها هي في الرابط. دائما بالنسبه للناس كنتمنى انكم تفعلوا الجرس، لان دائما كيكون جديد. الناس اللي كيشوفوا هاد الحلقات مرحبا بكم، راه كنشوفكم وكنعرف لي ستاتيستيك كاين اكثر من 47% ديال الناس كتشاهد الحلقات في مختلف دول العالم وي سون با ابوني ما مشتركين. اشتركوا الله يخليكم وديروا فعلوا الجرس، راه كيخرجوا بعض المرات معلومات جديده، راه ما غاديش تستناك ولا تنتظرك. اشترك ودعم القناه باش نكملوا في هذا المشوار، هذه ما فيها باس. كيف عملت؟ درت ايطاب 1 ا 2 كري فوت بروفيل. هنا انا ما نقدرش نمشي، نتوما اللي غادي تمشيو، انا جو بو با ما نقدرش نعمل شي حاجه انا ما محتاجش ليها، نخلي بحال هكا ناخذ مكان ديال واحد اخر. سا سفي با، نتوما اللي كتقلبوا على العمل، لان السيستم بحال يعرفني راني كنقلب على العمل و سي با الكا، يعني ماشي في الحاله ديالي. نخليكم نتوما تيب دومبلوا تكتبها وتكمل. ها هي écrivez les mots clés، تكملوا المسائل ديالكم. compétences ديالك vous devez avoir au moins deux compétences français انجليش. خاصكم تمشيو تشوفوا تعمروا كلشي. هادشي غادي يطلب لكم، هذا كيعمل لكم البروفيل ديالكم. اجوتي ان كومبيتونس فرونسي انجلي. لا عندك لغه اخرى، ها هو دائما كنرجعوا ليه كيريكولوم هو لو سي في. خصو يكون عندكم على الطريقه الكنديه ولا ليتر دو بريزونطاسيون ولا موتيفاسيون كيف كتقولوا ليها. لي دو مو سون اكزاكت، ماشي مشكل. بحال رجعوا الحلقات السابقه على باب كندا، راه كاينين ان كونسيبتور هو اللي كيعمل لك السي في مجانا. انت كتدخل المعلومات ديالك هو كيعمل لك السي في، هي ولا ليتر. اون فوا كتسالي كتعجبك كتسوفغاردي ولا كتامبريمي، واحسن سوفغاردي. ونعطي واحد النصيحه للناس، كنشوف التعليق، راه خصكم تخدموا باورديناتور ويكون عندكم لوجيسيال بي دي اف وكلشي. ما يمكنش تعمل بتليفون سا مارش با، خص يكون عندك اورديناتور باش دير الاجراءات هذه. الله يخليكم. ها هي كدير كتمشي بحال انا عندي السي في، غادي نمشي للبيرو ديالي وندخل السي في اوفغير وندخلو. سي كوريكت، سي عادي. نتوما خصكم ديروا نفس الطريقه. كنحاول نشرح بالنسبه للناس كي سون با فاميليازي، يعني ما معتادينش على هادشي. راه بهذه الطريقه باش غادي تعمل البروفيل ديالك. السي في يكون عندك في l'ordinateur ديالك. Dites-nous en plus sur vous et vos démarches. J'habite actuellement ها هو شوفوا غادي تقولوا فين. ها هي خرجت لي لالجيري حيت هما الاولين، ماروك الجيري كاع الدول، يعني راه كيخاطبوكم نتوما. اش من دوله غادي تدخلها انت فين كاين. ها هي ادميطون بلغاري، كندا، الصين، بون تختاروا اي دوله. صومالي، يلا صومالي بوكوا با. لا فيل دو ريزيدونس غادي دير لا فيل ديالك ديال الصومالي. سيليكسيون لوبسيون كي كوريسبون le mieux au statut de vos démarches. J'explore, j'en ai ma position, un permis de travail valide au Québec, j'ai déposé ma demande,
ودير جيكسبلور ديفيرون اوبسيون فونكسيون دو لا سيتياسيون. هي هادي بالنسبه للناس ما عندوش بيرمي ترافاي ولا ما عندوش يعني ما عندكش شي اقامه ولا شي حاجه في كندا وما ديرش كيفاش غادي نقولوا دوموند ريزيدونس بيرمانونت يعني اقامه دائمه. اللي ما كنتيش في هاد الموقع هادي في هاد لو ستاسيون دير جيكسبلور بحال هكا enregistrer et passer à l'étape suivante. Je peux pas y aller. نتوما عارفين نتوما اللي غادي تكملوا فيها 4 جو كروا 4 ولا 5 ايتاب سي جو مترومب با. ساهله ماهله ماشي شي حاجه صعيبه. اين فوا البروفيل ديالك كيتكريا يعني هاد السيستيم ديال طالون مونريال كيولي عارفك كترجعوا اوفر دومبلوا كتجيو هنا لان السيستيم ولا كيعرفك كتابليكي اش بغيتي اش ما بغيتي. ها هي شوف انت فاش خدام شنو اللي عندك. دائما يكون عندك الشروط الاساسيه ديال الهجره الى كيبيك وكندا كنتكلم عليهم راك عارفينهم بلا ما نرجعوا لهم. تجربه اللغه دبلومات شواهد ضروري خصو يكونوا عندك باش نتفاهموا. كتختار الدومين ديالك بو نابورت ناخذوا مين ليمين وكتدخل شنو المهنه ديالك انت اوبيراتور اركيتكت انجينيور بو نابورت. هي اوتيلري حتى هي كتدخلهم وكتابليكي كتكليكي كترسل كيفاش نقولوا لا كانديداتور ديالك الترشيح ديالك في مونريال. كيل امبلوا شيرشيفو ا مونريال. هادي باش نرجعوا ليها مونريال تبحث عن عمال وكفاءات عالميه لاستقطابهم من خارج الدول. ما غاديش نطول عليكم اسرعوا لانه راهم كيقلبوا كيديروا دي بيبليسيتي بوغ لي ريشيرش دي زومبلوي. حاجه كنشوف واحد القضيه الناس الله يخليكم راه ماشي صافي دير انك راه تقبلتي. باش نشرحها سريعا سيبوزون انت ولا انت سودور ولا انفيرميير ولا كويزيني تقبلتي راه ما عندكش ان تريتمون اكسيليري. صافي دير با انك غادي تجي ابري سمان ولا 2 سمان. هاد البروسيسوس راه كياخذ من 3 موا جوسكا 1 an. ردوا البال 3 موا جوسكا 1 an سا ديبون على الشركه ولا على كان عندها شي احتياج سريعا يعني واقفه عليك غادي تسرع لك الاجراءات لانها واقفه. كيف في لا سونتي اون انفيرميير تقدر تدخل على 3 شهور لان محتاجين ليهم ولا بريبوزي وبينيفيسيار. انت اركيتكت ولا انجينيور ولا هادي تقدر تدخل على 6 شهور ولا عام. يعني ملي كتبدا هاد الاجراءات ماتنا حاليا حنا في شهر مارس راه ما غاديش تدخل في شهر افريل. راه المينيموم غادي تمشي حتى شهر جوان جويي على ما داروا لك اجراءات لو ام تي واش فيه لو ام تي ولا لا. تشوف انت دوز لونتروفي ديالك يشوفوا لي دوكيمون ديالك يديروا معاك اونتروفي. هادشي راه اجراء راه 3 4 5 6 موا تقدر ما تدخل حتى جونفي بروشان. يعني راه حيت كنشوف التعليق راه ماشي كيقول لك دابا راه مغلوقه الحدود مغلوقه على كل شيء الا نتوما عندك عقد عمل ساري المفعول وي tu peux rentrer tout de suite. التحاق الزوج زوجه tu peux rentrer. الدراسه طلبه tu peux rentrer. شرحتها دائما كنقولها راه ماشي صافي دير ان راه هما دابا كلشي راه هما كيحلوا في الاقتصاد بعدا خصك تفهموها في كيبيك كندا راه كيحلوا ترونكيلمون كيحلوا كلشي. يعني الا قبلوك دير في بالك راه ما تجي حتى لديسمبر ولا نوفمبر ولا جونفي العالم راه ما يبقاش مسدود حتى جونفي ولا اوبليسا راه بركين كيحلوا. باش نشرح لكم خذوا في الاعتبار داك لو ديلي ديال تريتمون دوسي باش تقبلوا داكشي ان شاء الله. الا كنتي يعني مقبول وجاي راك ما غادي تجي حتى نوفمبر ديسمبر سا ديبون مينيموم هادي. شكرا لكم اشتركوا ودعموا القناه والى اللقاء.